مولاي يا بعد راسي، وش سمعنا هالليلة على الحشد يا بعد حي؟ الواد من دخل موسى ايش قالوا له وشنو القال؟ اخلعنا عليك انك في الوادي المقدس طوى. الواد من دخل موسى ايش قالوا له وشنو القال؟ بواد طوى انت اولاد دش بنعال، والواجب نسن غانون نحطه وماكو بيه اشكال. يتحفل يطب الارض العراق نقول دممنا اشراف بيها انسال. تراب الحد بويها مبين ويحكي عليكم وين العار. الحشد يوم الضيج هبابة الريح، هبابة الريح، ما همهم بالكون زمر وضبابي. الاول اللي يقوم والثاني يطيع، عيده وبالغارات يوم الحرابي. خلك خشم سمر الماء يهزك ويد، وذا صاروا عقارب طبعك العربيد. صاموا على المراجل من يصير زماط، او فطروا بالرصاص اعتبر يوم العيد. ها والبرنه وثارت بيد الشايب، ها والبرنه وثارت بيد الشايب، ها والبرنه وثارت بيد الشايب، ها والبرنه وثارت بيد الشايب. والقناص هالقناص البرنه وثارت بيد الشايب، والقناص هالقناص البرنه وثارت بيد الشايب. يا بعد راسي، يا بعد راسي مولاي، بعد عيني، الله يعزك وجه السعد يا بعد حي.